العمره ما شايل دروب، لا يلوم الذي يلوم. انا ودعت جميل، عفته بس عفته مذبوح. انا يختيل بالذبيح قلبه علي، قلبه قبل خيام نيران. ممتاز، جميل جميل، حلو حلو، جيد جيد جدا، جيد جدا، رائع جدا، اداء رائع، مهم جدا. هذا هم عمره صغير، احساسه رائع لا جدا، 23 سنة. اي مو يعني مو واجب يعني اي نعم، قدراته رائعة يعني تعتبر بداية انطلاقة هي. يعني بالمناسبة اتوقع هذا اذا تاهل ان شاء الله المراحل القادمة اتوقع راح يسمعون منه اداء للحروف افضل، لانه هو بالاصل قارئ قران هذا. ان شاء الله. اي ما شاء الله، نسال الله تعالى ان يوفق ان شاء الله.